My God. شبيك ضربك حمار الليل في النهار واقيل؟ عندي شعرة راهي طالعة في السما. Mon Dieu, mais c'est moche. كيفاش ندير دوكا انا هاد الشعرة؟ مانيش قاع شابة. شنو؟ على جال شعرك تبكي؟ Bien sûr، انا طفلة لازم نهتم بجمالي. جبتي معاك مرايا باش نعاود المكياج؟ نشوف في حيروح لي. ما عنديش مرايا، تحبي نعطيك تشوفي في l'écran تاع تليفوني؟ نعطيك. مكياج مسقم لاباس بيه، ما انتي لاباس بيه. ما فهمتش علاش راكي حابة تعاوديه. حسبتي عليا انتي حبابك؟ واش تعرفي على ال fashion و la mode؟ يا صاحبتي تهلاي في روحك شوية، ديري شوية مكياج، مشطي شعرك، تقول ما راكي طفلة. يا اختي ما نتسكمش، انا هكذا، اللي حبني حبني كيما راني. قالت لي نتزوج ومن بعد راجلي ما يدخلش غدوه من ذاك. هاد الهضرة سميتها من عندهم كامل، غير انت اللي ما سميتهاش من عندك. شوفي، ما تبدايش تتمسكني لي، déjà طاري من وجهي، parce que دوك نضربك بضربة وجهك نكسرهولك. Mais vraiment tu m'as déçue. ايش فايلها مليح، يعطيك الصحة، انا درتك اختي وقاعدة ننصح فيك. هكذا نحسب حتى لثلاثة، ما تبوجيش، تشوفي وش يصير فيك. واحد، زوج، bye bye. Pop, pop, it's showtime. Showtime.